الجود يا كل الشماريخ، الآبية هذي لها مليون تاريخ. اجمعي كل الحلوف واستعدي للثقيلة والخفيفة، من جاب المنقير لا ناصه ومضراح، لدقيق للشعر نفرح ونمراح. باسمك اللهم سبحانك إلهي، أبتدي تقول عز قدري وجاهي، واسعد الزين الشغوف طول عمره واجعل الفرحة حليفة. يا جبال العود يا كل الشماريخ، الأبي ذي لها مليون تاريخ. اجمعي كل الحلوف واستعدي للثقيلة والخفيفة، من جبل منقير لا نصه ومضرح، للدقيق للشعر نفرح ونمرح. في فرح سيف السيوف ذي تحزم جنبي يتجده وسيفه، انطح بيتي وناطح قلب الهيج، المقنف سرعة الارباص والميج، اجعل العالم يشوف حفلة الغالي وفرحتنا العنيفة. ولع الدنيا ببرغالي وروسي ليلة الحنة، وبارك يا هجوسي بالقوافي والحروف، فرحة العودي على كيفي وكيفه. أشهد إنك القمر والكل شاهد، أنت number one وحسنك رقم واحد، قد جمع زين الوصوف يا أمير الحسن الأروع والخليفة. يا أمير الحسن الأروع والخليفة. هلت السمرة بأشواق المسرة، واحتفت بالمحترم قيله وسمره، واقترعنا عالدفوف بالجناب والنصالة الرهيفة، والقبايل جانبه والناس حوله، من ربوع الشرن وما حتى الصلوله، جانب العودي وقوف بالمعدل والقنابل والقذيفة، بالمعدل والقنابل والقذيفة. من وجيه الدين سارع لاحتفالك، واحتفل بغل الأماني زفها لك، عدم المؤمن يطوف حول بيت الله وقبلتنا الشريفة. هو عصام المحترم شيخ المواقف، كالجبل ما هزته ريح العواصف، جنبك بكل الظروف ما يهاب الموت الأحمر أو يخيفه. والكريم أبو سليمان المكرم قام بالواجب ورحب بك وقدم التهاني بالألوف، توصلك عبر الإذاعة والصحيفة. بيت قرعة والجبوب النعم يقبل، وأهل بيت الوايلي بالصف الأول، يوم صفينا صفوف، واشرق الغالي ولمع نوره وطيفه، واشرق الغالي ولمع نوره وطيفه. تغردت جرعان والدخله وزف السيف عادل، والشعب لفت ولفت فالها حول لفوف، وانتقت له كل الازهار اللطيفه. بالنمر والحاف والمعلي وملكة جد مع الحبله تزف، الزين بن ليلة الحنا زفوف، مرحبا بالزين بن عادل وضيفه. وارحبوا لعندنا يا كل حاضر، شارك افرح الغرب نفس المشاعر والاجاويد الضيوف، مرحبا تعداد الامطار الكثيفه، مرحبا تعداد الامطار الكثيفه. من وجيه الدين سارع لاحتفالك، واحتفل بغل الأماني زفها لك، عدم المؤمن يطوف حول بيت الله وقبلتنا الشريفة. هو عصام المحترم شيخ المواقف، كالجبل ما هزته ريح العواصف، جنبك بكل الظروف ما يهاب الموت الأحمر أو يخيفه. والكريم أبو سليمان المكرم قام بالواجب ورحب بك وقدم التهاني بالألوف، توصلك عبر الإذاعة والصحيفة. بيت قرعة والجبوب النعم يقبل، وأهل بيت الوايلي بالصف الأول، يوم صفينا صفوف، واشرق الغالي ولمع نوره وطيفه، واشرق الغالي ولمع نوره وطيفه. تغردت جرعان والدخله وزف السيف عادل، والشعب لفت ولفت فالها حول لفوف، وانتقت له كل الازهار اللطيفه. بالنمر والحاف والمعلي وملكة جد مع الحبله تزف، الزين بن ليلة الحنا زفوف، مرحبا بالزين بن عادل وضيفه. وارحبوا لعندنا يا كل حاضر، شارك افرح الغرب نفس المشاعر والاجاويد الضيوف، مرحبا تعداد الامطار الكثيفه، مرحبا تعداد الامطار الكثيفه.